شحال من واحد كيسولني كيقول لي منعم واش ما كتعرفش اون التيرناتيف لالي اكسبريس، زعما شي سيت اخر منين غنسورسي لي برودوي ابار الي اكسبريس. كما كتعرفوا انا خدام اكسكلوزيفمون مع لي زاجون ديالي اللي كاينين في لاشين بوغ بليزيور ريزون، باسكو جو كومونس ا لي كونيتر تري بيان، كيدبروا لي على دي بري زوينين. كنعطيهم اوسي لي مونبر ديال لا فورماسيون كيخدموا معاهم مزيان، خدامين مزيان. الوغ جيت نوريكم اليوم واحد الالتيرناتيف اللي تقريبا بين الي اكسبريس وبين لاجون. بون ما كيكونش داك لو كونتاكت بيرسوناليزي ديال كتهز التليفون وكتعيط لاجون ديالك، مي اوني با لوان. يمكن تشات، يمكن لك تهضر معاه، يمكن لك تبيرسوناليزي البواطه ديالك، ستادير كتقول له بغيت البواطه ديال اللي فيها اللوغو ديالي، يمكن لك تبيرسوناليزي البرودوي تا هو دير فيه اللوغو ديالك. فريمون سي اون التيرناتيف تري انتريسونت لعلي اكسبريس. الوغ انا بيرسونيلمون ما كنخدمش هاد لا سوليوشن اللي غادي نوريك اليوم، مي في لونطوراج ديالي جو كوني بوكو دو جون كيخدموها اي سون تري ساتيسفي. شنو غادي نشوفوا اليوم في لا فيديو؟ غادي نشوفوا لي فونكسيوناليتي ديالو، كيفاش دير تقلب على لي برودوي، كيفاش تسورسي دي برودوي الا ما كانوش في وسط هاد لا بلاتفورم، كيفاش يمكن لك دير البراندينغ، ستادير كيفاش يمكن لك دير ان لوغو مثلا لا بلانت دير لا لوغو. هاد لا بلانت وليتو كتعرفوها، خصنا نلقاو لها شي سميه الا بغيتو نسميوها. كتبوها لي في لي كومونتير، عطيوني دي سوجيستيون دو برينون نسميوها، نعطيوها شي سميه وبتاتر نكتبوها لي انايا تكونوا نتوما اللي سميتوها. دونك يمكن لك دير البراندينغ، يمكن لك تبيرسوناليزي الكارطونه ديال البرودوي، tu peux vraiment aller très loin في لا بيرسوناليزاسيون. والافونتاج اللي كاين سي كو tu n'es pas obligé d'acheter une quantité كبيره، يمكن لك تشري بياسه بياسه. بون سي فري كو ça va coûter un peu plus cher que الا كنتي كتخدم افيك ان اجون، باسكو ملي كتخدم مع ان اجون ديريكتومون بحال لي زاجون ديالي كيقول لك مينيموم غتكوموندي 100 بياسه اولا مينيموم غتكوموندي 50 بياسه بور سو برودوي. لافونتاج هنا سي كو tu peux personnaliser داك البرودوي ديالك، واخا تكون كتبيع غير بياسه باش تيستي، باش من بعد تقدر دوز اون برودكسيون بلو امبورطون. كيعطوك اوسي لا بوسيبيليتي باش دير ديبو عندهم في بليزيور بيي، في تايلاند، في لي زيتازوني، في الالمان وفي الشينوا، وتخدم بحال امازون اف بي اي، ستادير عندهم ستوك في داك البلاد، كتشري لا مارشانديز كتستوكيها وهما كيتكلفولك بلانفوا، كيتكلفوا لك بالكارطونه، كيتكلفوا فريمون بلا بيرسوناليزاسيون بكلشي. سي ان سيرفيس اللي فريمون خدام مزيان. سي تو فو تانسكرير في لو سيت ديالهم راني حاطو في لا ديسكريبسيون، دايوغ كاع هاد لي سيت اللي غنبقى نهضر عليهم كتهبط لا ديسكريبسيون وغادي تلقاهم تماك. شحال من واحد كيسولني في لي كومونتير فين هو لو لين. لا ديسكريبسيون هو داك لو بوتي تكست اللي كيكون تحت لا فيديو في يوتيوب، راه باين غتهبط لا فيديو راه كيبان لك واحد البوتي باراغراف كنحط فيه لي ليان، غادي تكليكي عليه وغادي تمشي لو سيت. هادي سيتي البارتي بور لي ديبيوتون اللي ما كيعرفوش شنو هي لا ديسكريبسيون. الوغ ندوزو دابا ليكران باش نوريكم لي فونكسيوناليتي ونوريكم كيفاش كيخدم. الوغ لو سيت هو هذا اللي كيبان لكم هنايا. فوالا السيت جي دروب شيبينغ، راه تلقى له ليان تحت كتقيد. اون فوا كتقيد كتعطيهم لو ميل ديالك، كتعطيهم السميه ديالك، المسائل، كيوصلك واحد لو ميل لابواط كتكونفيرمي. هاد لي زيتاب ما غاديش نشوفوهم باسكو جو بونس كو سي على بورتي دو تو الموند. كتمشي كدير انسكريبسيون في شوبيفاي، دابا عندك شوبيفاي غراتوي 3 موا، راه عندك لو لين حتى هو لتحت ديال شوبيفاي الا ما كنتيش كتعرفو. غتحل اون بوتيك، داكوغ. دوزيام شوز اللي غادي دير، غادي تمشي لابليكاسيون. بون انا سبقت لك الانستالاسيون ديال لابليكاسيون على التقلاب ديال البرودوي، غير المهم سي اون ايتاب كوم اون اوتر. دونك غادي تمشي تفيزيتي الاب ستور ديال شوبيفاي. انسويت كتمشي لهنا كتقلب على سيت جي دروب. فوالا راه هي لابليكاسيون الاولى هنايا، كتكليكي عليها كتانستاليها في لابوتيك ديالك. تري سامبل. اون فوا كتانستاليها في لابوتيك ديالك، الا كنتي حال لو كونت سي جي دروب شيبينغ كيتكونيكطاو اوتوماتيكمون وكيولي سي جي دروب شيبينغ مكونيكتي مع لا بوتيك ديالك. سي تري سامبل، هذه لا بارتي لا بلو سامبل ديال لا فيديو. دوزيام ايتاب غادي نمشيو نشوفو كيفاش يمكن لك تقلب على لي برودوي فوسط سي جي دروب شيبينغ كيشبه الالي اكسبريس. الوغ غنكليكيو هنا الفوق، المهم فين ما كنتي بغا تكليكي غتكون في هاد لاباج هادي. عندك حتى هما دي كاتيجوري في الجنب، tu peux aller chercher par catégorie، او اللي عندك ان برودوي اون تيت يمكن لك تمشي تقلب عليه. المهم انا غادي نمشي نابورت كوا، غادي نقلب على جو سي با لي ساك مثلا كيشبه لالي اكسبريس. مثلا عجبني هاد الساك غنكليكي عليه. الوغ لا ديفيرونس اللي كاينه سي كو يمكن لك قبل ما تبدا تقلب
تمشي تختار ديبو اللي بغيتي الوير هاوس اللي بغيتي. غنرجعو للاول باش نوريكم كومون سا مارش. جو بو شوازيغ من الاول باغ اكزومبل بغيت ديبو يكون عندي aux États-Unis، غادي نكليكي على هاد لوبسيون هنايا. فوالا ونمشي دو لا ميم مانيير كو جي في tout à l'heure. غادي ندير عاوتاني السكن. جو شوازي نيمبورط كوا، انا غير كنوريك كومون سا مارش. انت بيان سور غادي يقدر يكون عندك ان برودوي اون تيت. فوالا بون لو برودوي هو هذا كيما قلت لك فريمون بحال علي اكسبريس. المهم لو ديزاين ناقص شويه مي سا مارش تري تري بيان. راه فوالا كيوريك فين كاين لو برودوي، كاين في الشينوا وكاين في لي زيتازوني. لي ديفيرونت ميثود ديال الشيبينغ. الشيبينغ هما فوالا باش كيوصل البرودوي عند الكليون، سوا يو اس بي اس سوا دي اتش ال. المهم راه كثار لي ميثود ديال الترونسبور، هادو عندهم غير يو اس بي اس. فوالا لافونتاج ديال فاش كيكون عندك البرودوي aux États-Unis. دايوغ هاد لوبسيون راه كاينه ميم في علي اكسبريس، راه شحال من واحد ما كيعرفهاش. مي علي اكسبريس راه ما كيستوكيش غير في الشينوا، راه كيستوكي ميم في امريكان، كيستوكي في روسيا، كيستوكي في الاسبان، في ايطاليا، المهم كيستوكي في بزاف ديال البلدان. انت تو بو الي فيغ اون ريشيرش باغ فيلتر وتقلب غير على لي برودوي مثلا اللي كاينين ستوكي في امريكان. لافونتاج ديال هاد القضيه هادي سي كو كيكون لي عندك لو طون دو ليفريزون beaucoup plus court. Voilà, tout simplement. Alors, le temps باش يوصل من الشينوا للامريكان ça va prendre plus de temps. Alors que les كان ستوكي ديريكتومون في امريكان ça va être plus court. في لو كاد ديال هذا البرودوي هذا غادي المهم الديلي تقريبا entre 2 et 5 jours. هذا هو الثمن. اوكي. alors شنو عندنا اخر؟ لا كونتيتي كتبدلها. L'inventaire, bon, le poids ديالو داكشي ça nous intéresse pas. دابا غادي نوصل لا بارتي qui nous intéresse هو كيفاش نليستيو هاد البرودوي عندنا في لو سيت ديالنا. الوغ غنمشيو نكليكيو سور ليست. الوغ هنا كتختار السميه ديال الستور ديالك الا كان عندك بليزيور ستور. كتختار البرودكت تاعك غادي دير، المهم انا كنديرها باغ ديفو داك النمره اللي كيوريني. غادي نختار الكوليكشن اللي بغيت. الا كنتي داير بليزيور كوليكسيون راه كيخرج لك الليست ديالهم هنايا باسكو لو سيت ديالك اي سانكرونيزي. وغادي تختار لو فوندور فوالا اللي هو لو سيت ديالك. انسويت غتختار توت لي فاريونت ودخل الثمن. فوالا نبيع هاد الاول ب 79.95، الثاني نبيعو حتى هو ب 79.95. فوالا هذا هو الثمن باش غادي تقام عليك نتايا، باسكو هذا كيتشيبا ب 7.61 وهذا كيتشيبا ب 10.05 $. ليست ناو. باردون هنايا كاين شيبين ميثود حتى هي كتختارها، والبلاد لاش فوالا منين لاش غتصيفط. سي بون دابا تليستا في الستور ديالنا. الا بغيتي تشوفو كيفاش كيبان في الستور غتمشي لفيو اون ستور. فوالا كيبان لك بحال فاش كتامبورطيه من علي اكسبريس تو سامبلومون. غتبدل ليه السميه بيان سور، غتبدل ليه لو تكست اللي كاين هنا. tu peux changer des choses في les images, tu peux tout changer. Et d'ailleurs je te conseille de ne pas laisser la description هادي. Comme je le dis toujours في les vidéos ديالي دائما personnaliser la description, personnaliser التيتر ديال البرودوي ديالك. ensuite يمكننا نشوفوا البرودوي كيفاش كيبان في لو سيت. فوالا اكزاكتومون بحال فاش كتجيبو باوبيرلو راه بحال لا ديسكريبسيون كيفو شونجي. فوالا تري تري سامبل. دابا نوريك اون دوزيام ميثود هي كيفاش تقلب على ان برودوي ما كاينش عندهم في وسط لو سيت. مثلا عجبك واحد البرودوي في علي اكسبريس ولكن ما لقيتيهش هنايا، دونك غادي تمشي لماي سي جي الفوق، كتدخل الكونت سي جي ديالك، المهم كتكون كونيكتي بيان سور. غتمشي للسورسينغ. الوغ هاد لا بارتي الاولى غير كيعطيوك دي بوين. الوغ ما حدك كتشري في لو سيت ما حدك كتافونسي كيبداو كيعطيوك لي بوين. هذا سان كونت جديد دونك ما فيهش لي بوين. فوالا دوك لي بوين غادي يصلحوا لك مثلا pour avoir des avantages في des hôtels ولا pour avoir chauffeur حيت كتهبط في شي بلاد، المهم دي بوتي زافونتاج. كنبعد من الميكرو باسكو فاش كان هذا كتسمعوا القهوه كتهبط في حلقي. ça dérange certaines personnes. alors غنمشيو للسورسينغ. غدير ستارت. عندك لا ميثود الاولى هو ان فوالا سي جي مع مكونيكت مع لو سيت ديالك يمكن له يشوف لي برودوي اللي عندك. باغ اكزومبل هادو سي دي برودوي اللي كنت درت تيست هنايا في لو سيت دونك كاينين في وسط لو سيت.
دونك غنكليكي على البرودوي وكيمشي كيقلب ليه هو على دي زالتيرناتيف بوتيتر موان شير بوتيتر فيهم لا ليفريزون بلو رابيد مي à l'intérieur de CJ ندير فيو مور فوالا وكيجبد لي كاع داك لي برودوي اللي كيشبهوا البرودوي ديالي مرة كاس كيقلب تخليو له شويه ديال الوقت فوالا ابخي ا توا دو كومباري واش هاد البرودوي هذا اللي كاين عندهم il est plus intéressant que هذاك اللي في علي اكسبريس plus intéressant ماشي غير en termes de prix en termes de délai de livraison بزاف ديال الحوايج بون هذا باغ اكزومبل il est peut-être plus intéressant كاين عندهم غير في الشينوا لي ديلي دو ليفريزون الوغ هادو هما لي ديلي اللي هضرت عليهم قبيله عندهم بليزيور ميثود ديال الشيبينغ عندهم سي جي باكيت كتخلص عليها 5 دولار 41 بور سو برودوي ديلي استيمي هو هذا بون ابخي عندهم بزاف ديال بحال علي اكسبريس تا هما ما حد الثمن جينيرالمون كيطلع ما حد لا ليفريزون كتكون بلو رابيد دونك انت ا توا دو فيغ لو كالكول واش لو برودوي ديالك كيبقى انتريسون الا طلعتي ليه الثمن واخا لا دوري بلو رابيد او لا لو كونترير fais ton calcul c'est à toi de faire tes choix bon ok on revient à dire la première méthode c'est-à-dire les produits اللي عندك في الستور deuxième méthode كتمشي عاوتاني sourcing هنايا غتمشي individual product بهذا برودوي انت لقيتيه في علي اكسبريس ولكن ما كاينش عندهم اكزامبل فان اون سون فو نقلبوا على نابورت كوا هاد البرودوي دونك انت كتجيب ليماج ديالو كتهز اليو ار ال ديالو كتكليكي الفوق كوبي هنايا وكتجي للسي جي انا فين هو كتابلودي ليماج ديالك كتدخل التايتل ديال البروداكت المهم كتعطيه السميه اللي بغيتي انت سي جوست بور تو ريتروفي ا لانتيريور كتعطيه التاغ كتعطيه فوالا كتعطيه الثمن اللي كتقلب عليه المهم مثلا tu peux mettre je sais pas 25 دولار المهم هنا غير هو سي واحد لانديكاسيون صافي ابخي انت مثلا جبت هذا البرودوي كيتباع ب 100 دولار انت قلت لهم قلبوا لي على 30 دولار فهمتي سيغتانمون ما غاديش يلقاو لك وغادي يليستيو لك كاع دوك لي برودوي اللي كاينين عند لي فورنيسور ديالهم c'est-à-dire que le produit ما كاينش في وسط السي جي ولكن هما غادي يعطيو لوردر لي فورنيسور اللي كيعرفوا باش يبينوه لك في وسط الداشبورد ديالك دونك جيسبر تكون فهمتيني في هاد لابارتي كيسولوك هنا واش بغيتي تستوكيه عندهم باسكو هما كيديروا السيرفيس ديال الستوكاج بحال امازون اف بي اي او لا بغيتي دير بها غير دروب شيبينغ انت الا كنتي كدير غير دروب شيبينغ دير لهم دروب شيبينغ فوالا وهنا كتحط لهم لو ار ال ديال البروداكت ديالك داكوغ بون راه هو هنا صافي سابميت كتصيفطها لهم سا بخون واحد 24 اور جينيرالمون وكيوريوك لا ليست ديال لي برودوي كي فون تو بروبوزي ديك الساعه الا عجبك البرودوي راه كتكونيكتيه مع لو سيت ديالك سي تري سامبل الوغ ملي كنت كنبريزونتي هذا جو مو سوي اكسبريمي ان بو بوتيتر رابيدمون تقدر نكون تلفت شي واحد الوغ ملي كنت كنهضر على هاد لا بارتي ديال السورسينغ ملي كتكليكي على هاد ديال لي برودوي اللي كاين ديجا عندك في الستور كيمشي سي جي كيقلب على لي برودوي اللي كاينين عندهم هما داكوغ وهاد انديفيدوال بروداكت اللي هضرت لك عليها هادي كتقول له سير قلب لي على شي برودوي سادير الا ما لقيتيهش عندهم في هذا في لو سيت جيسبر تكون فهمتيني ensuite بون هادي بون لا ليست ديال لي زاشا ديالك هاد لو سيت ما هاد الكونط ما دوز فيه حتى اشا هنا كتمشي كتقول لهم باغ اكزومبل باش يصوروا لك ان برودوي مثلا شريتي من عندهم توجور هاد البرودوي هذا فهم بغيتي تشري هاد البرودوي كتقول لهم صيفطوا لي تصاور ديال البرودوي سو سيغتان زونغل يمكن لك ميم تقول لهم يعطيوك اون فيديو فوالا سي ان سيرفيس تري امبورطون في هاد سي جي زوين الانفونتير ديالك الا كنتي هذا ستوك الا كنتي كتستوكي عندهم الويش ليست بون ما نديرو بها ça c'est une partie vraiment اللي عجبتني بزاف في هاد لو سيت c'est-à-dire يمكن لك تبيرسوناليزي البواطه او لا البرودوي ديالك الوغ باغ اكزومبل بون هادو كاع لي زامبالاج اللي كيبروبوزيو مثلا عجبني هاد لامبالاج غنكليكي عليه غادي يبان لنا الثمن ديالو الثمن ديالو سي 2 دولار 17 جينيرالمون غادي تخدمو بوغ اون مونطر ولا بوغ اي حاجه راه غير البواطه ماشي لا مونطر غير البواطه بهاد الكوسان هذا اللي كاين تحت البواطه ايتو الوغ غادي تمشي دير ستار ديزاين غادي تابلودي اللوغو ديالك
بون انا غادي نجيب شي لوغو نيمبورط كوا من عندي. بون جيب هاد اللوغو ديال يوتيوب باغ اكزومبل، كيتابلودا. غادي تختار لا كولور اللي بغيتي باسكو بوتيتر شي وحدين فيهم بليزيور كولور، هادي فيها غير النوار. اوكي، غادي تصوفغاردي هنايا، تعطيه شي سميه مثلا يوتيوب لوغو 1. كيعاود يقولك اختار لي كولور. فوالا، بغيتي تدخل شي ديسكريبسيون صافي سيف. بون بيان سور هما راه غادي يقادوه، مغاديش يجيبوه عوج بحال هكا. فوالا دونك هاد القضيه هادي غادي تصلح لك باش تبقى تبيرسوناليزي البواطات. tu es en train de vendre un objet، كتشري منهم لوبجي وكتشري البواطات، تقدر تشري 10 20 الف بواطه باش فوق ما كانت اون فونت كيديروها في داك لومبالاج وكيصيفطوها للكليون ديالك. هادي سي تري امبورطون الا كنتي بغيتي دير اون مارك. كاينه واحد لا بوسيبيليتي اخرى، كاينه هنايا برينت اون دوموند، كتكليكي عليها. دونك هنا بوغ بيرسوناليزي البرودوي، فريمون عندهم بزاف ديال لي برودوي. هنا تو سكي زعما هذا الكترونيك، عندك هنا لي داك السيكان والصباط وداكشي كامل. tu peux tout personnaliser les couleurs، tu peux mettre des logos دير اللي بغيتي. لا بارتي بيجو مونتر، لا بارتي بيوتي المهم، و المهم لي فيتمون بور فام. هذا سي ان برودوي اللي فريمون تا هو خدم مزيان. moi je l'avais personnalisé pour l'exemple باش نوريكم. فوالا راه دخلت فيه اللوغو ديالي هنايا، غادي نوريكم كومون سا مارش. بون مثلا بغينا هاد البرودوي هذا، غادي تمشي لهنا. بون هذا الثمن ديالو المسائل كامله راه مستوكي في ميريكان، لي ديفيرون موين ديال الشيبينغ. وغادي تمشي هنا ستارت ديزاين، لا ميم شوز بحال ديال البواطه، تابلودي اللوغو ديالك. فوالا نديرو نيمبورط كوا، جو با نديرو اللوغو ديال شوبيفاي، نديرو اللوغو ديال شوبيفاي ميم سي سي بيت. بون راه ما كيبانش كامل هنايا. بون فهمتي، هادي غير لا بوتيت بارتي اللي يمكن لك دير فيها اللوغو. لا ميم شوز كتختار لي كولور هنا، واش الجولد ولا السيلفر. المهم سي تري موش مي المهم هما راه كيقادوه لك باغ لا سويت فاش كيوصلك بروداكت هذا صافي. وكتدخل فوالا التايتل ديال هذا مثلا لوغو شوبيفاي، اش من لون بغيتي، اش من موديل، فوالا ايتترا. كدير سيف وكيتسجل عندك. اون فوا كيتسجل كتمشي كدير ليه ليست وكيتليستا سور ستور شوبيفاي ديالك بحال كيما وريتك تو تالور. فوالا وكيبان باللوغو ديالك والمسائل كلها. فوالا ملي تبيعو راه هما كيبيرسوناليزيو وكيصيفطوه للكليون. يمكن لك كيما قلت لك تو تالور دير البواطه بلوس البرودوي بيرسوناليزي باش تولي كدير البراندينغ، صافي عندك لا مارك ديالك. Ça va être un peu plus cher que الا خدمتي مع ان اجون وخديتي ستوك كبير، مي سي اون مانيير باش تبدا تيستي البرودوي افيك تا مارك. هنا فريمون هاد لا فونكسيوناليتي اللي عجبتني بزاف في هاد لو سيت، داكشي باش وريتو لكم. فوالا جيسبر تكونوا استفدتوا في هاد لا فيديو. الى عجبتكم لا فيديو ديروا لها لايك سبسكرايب. الى عندكم دي كيسيون ولا دي سوجي بغيتوني نصايب عليهم دي فيديو كتبوهم لي في لي كومونتير. اللي بغى يتقيد في الكوتشينغ بريفي راه عندكم لو لين تحت. تشاو.